la famille, j'espère que vous allez bien, كراكم en forme وماكم هانيه كلشي واعدك. المهم اليوم بالضبط ما غاديش يكون فيديو عادي sur ma chaîne مي غادي نديرو اول مره ان فلوغ. لاول مره غادي تمشيو معايا، غادي تخرجوا معايا وغادي نتسراو كاملين. لي انتريسي واللي بغى يعرف فين غادي نمشي ولين شنو غادي نشري وعلاش غادي نخرج ونهاري كيفاش غادي يدوز، ما عليكم غير تكملوا لا فيديو حتى لتاني. ولكن قبل خاصكم ديروا لي ابوني وتفعلوا لا كلوش، هكا غادي يوصلكم اي حاجه غادي نحطها، غادي توصلكم نوتيفيكاسيون باللي حنان مال حطت فيديو جديد. وتخليو لي جيم وكومونتير الا عجبكم لا فيديو، وحتى الا ما عجبكمش لا فيديو ديروا ديسلايك وخليو لي كومونتير. المهم عندي هو نعرف النوع ديال الفيديو اللي كيعجبكم اللي ما كيعجبكمش، شنو كتبغيوني ندير. وبحال ديما خليو لي في لي كومونتير اي حاجه بغيتو، راني كنقرا كلشي وكناخذ بعين الاعتبار كاع لي كومونتير ديالكم. المهم اول حاجه غادي نبداو بها دابا هي غادي ندوزو نشوفوا كيفاش صوبت هاد لو لوك، هاد لو ميك اب هذا خفيف ديال الخروج. سورتو كو دابا عارفين راسنا غادي نديرو البافيت، يعني ما عندنا علاش نديرو ان فول ميك اب ولا كاع الميك اب الوجه ديالنا كامل. غادي تشوفوا الطريقه اللي كنصوب بها هاد لو ميك اب هذا خفيف للخروج. تشوفوا الاوتفيت ديالي ويلا نمشيو. المهم البنات اول حاجه غادي تشوفوها هي فوطه فوق راسي، غير حيت خرجت من الدوش، سمحوا لي كان شعري باقي فاسك وخرجت به فاسك داكشي علاش غادي تشوفوا دابا كحلقي معي. نرجعوا للسوجي ديالنا. من بعد الدوش ولا اول حاجه بديت بها الميك اب ديالي هي ليدغاتاسيون ديال الوجه. واحد الحاجه اللي مهمه ما خصناش نتهاونوا بها، خصوصا كو دابا الصيف ما نقولوش وجهنا كيعرق راه كيتغاتا، بالعكس راه ملي كيعرق ملي كيخرج داك الماء اللي فيه عاد كيكون محتاج ليدغاتاسيون اكثر وكثر. صافي من بعد ما ادغاتيت وجهي والعنق ديالي دزت كنمشط حجباني باش نوجدهم للطباساج. انا هنا غادي نطباسي غير بكريون. غادي تشوفوا لي كو غادي ندير غير واحد الخط لتحت في القدام لان ما باينش عندي لا فورم ديال الحجبان بالضبط. وبالنسبه للتالي غادي نبقى نعمر داك الفراغات اللي عندي وصافي. المهم غتشوفوا لي كنقطع بعض لي سيكونس ما غاديش يكونوا كاملين، علاش غير باش ما نطولش عليكم. سورتو كو لا فيديو ماشي المهم فيها هو الميك اب ولا الميك اب اللي غادي ندير دابا، مي بلوتو لو فلوغ. هنا غير بغيت نبارطاجي معكم الميك اب وصافي. المهم بعد ما صوبت الحجبان غادي ندوز للعينين، ما بغيتش نخليهم بويض تو سامبلومون ولا خاويين، دوكو غادي ندير غير واحد المارون في الكرو دوي باش كيفاش نشرح لكم باش تبان العين ديالنا كو فيها واحد الحاجه با بلوس. سورتو كو غادي نديرو البافيت فما ما كيبقى يبان فينا والو من غير عينينا، واي واحد غادي تشوف فيه الحاجه الوحيده اللي غيشوف لك فيها هي عينيك. من بعد دزت خديت هنايا واحد ليكويد هايلايت من عند فلورمار. لا ريفيرونس ديالو يمكن كانت شامباني، درتها غير من التحت. عارفه غادي ندير اون بودر من الفوق ولكن المهم درتو باش يعطيني غير واحد لومينيزيتي خفيفه وصافي. غادي ندير واحد الماسكارا، وحتى الماسكارا حتى هي ما غنديرش بزاف، غادي ندير بحال الا غير غنمشط الشفار ديالي وصافي، حيت بغيت يبقى لو لوك طبيعي. وهنايا بغيت نبارطاجي معكم واحد لاستيوس الناس اللي كيعرق لها وجهها ولا مع البافيت تحت البافيت كيبقى يفزك لكم الوجه، ولا اللي عندها لا زون تي حتى هي كتعرق، فتو سامبلومون غادي تاخذوا اون بودر ليبر، يعني ما يكونش فيها اللون غير باش ما تاثر لكمش على الميك اب ديالكم ولا على لو طون. مي ناخذوا اللي بغيتو اي بودر. انا هنا كناخذ اون بودر ليبر غادي تماتيفيو بها هادوك لي زون اللي كيعرقوا لكم. انا هنا دوزتها على وجهي كامل حيت عارفه كو غادي نخرج لوقت طويل، غتبقى لي البافيت في وجهي بزاف. دوكو ماتيفيت وجهي كامل وصافي باش نحيد حتى داك اللمعه اللي كتخلي لنا لا كريم وصافي.
واخر حاجه غادي ندوزو لها هي ولا يمكن قبل من اخر حاجه اللي هي البلوش. وخا صراحه ما عرفتش علاش كنديرو، انا عارفه راسي كنخلي البافيت نهار كله في وجهي، مي باغا تشوفوني كي كنطلع شويه الفوق ودنيا فوق ودنيا حدا ودنيا، كنقرب شويه حدا ودنيا غير باش كوميم حتى البافيت يبان كوم ما كاينه شي حاجه لتحت. وسورتو الا طابينا مثلا ما عرفناش نمشيو نقدو نبغيو نتغداو فشي بلاصه ولا نوقفو ناكلو شي حاجه، المهم غادي نطافو نحيدو داك البافيت اللي وجهنا، ما بغيناش نخلعو الناس ونبانو مصوبين عينينا وحجباننا ولتحت بحال الزومبي الصوفا. كيف قلت لكم حيت شعبي فازك دافيت جمعتو اللور ودرت غير داك البانس في الجنب وخليت ديك لي دو ميش هابطين من القدام وصافي. غير بغيت نشارك معاكم فيت في هكا الحاجه اللي كنهز في الصاك. المهم فيديو شامل جامع كل شيء. المهم بين الحوايج اللي كنحط انا مثلا لا كارت ناسيونال، لا كارت بانكير، البافيت سورتو لان ما كنعرفوش شنو يقدر يوقع بداك البافيت اللي عندنا تقطع توسخ. المهم حنا كنديبو صافي ندرات الشمس بارفان وبيان سور اهم حاجه اللي هما السوارت باش الا دخلنا نلقاو كيفاش باش الا خرجنا بلوتو نلقاو كيفاش نرجعو ندخلو للدار. وهنا حطيت شي صف بقالي وصافي غادي نجمع داكشي كله نسدو. الناس اللي غيقولوا واش ما كديرش البسطام حيتاش كبير وما غيتساليش في الصاك صافي. المهم هذا هو اللوك التالي، يلا ندوزو الفلوق. اي فوالا لي في. المهم باش نشرح لكم لو تراجي اون فوا بديت ولا اون فوا خديت طاكسي بديت كنفيلمي لكم الطريق. باش نشرح لكم لو تراجي هو انني غادي نبدا من ابعد نقطه على البلاصه فين كنسكن انا، هكا غادي تجيني حسن انني نبدا بلايص قراب ليا ومن بعد نبقى راجعه على والو. المهم بعد هاد البلاصه اللي كنشير لكم عليها بيدي راه غير حيتاش غادي نرجعوا لها من بعد وحيتاش هي اقرب وحده ليا، دوكو خليتها هي التاليه. وحاجه خاص سمحوا لي بزاف على ديك الصباغات ديال الطفران ما بديت لهاش البال، راه غير حيتاش صبغت الطفاري قبل ما ندخل ندوش. اون فوا دخلت دوشت مع الماء وداكشي فبحال تبقات وبدات كتقشر غير بوحدها. نساو عليكم وراكم غتشوفوا الفيديو كامل فلوق كامل، ولكن حاولوا ما تردوا لهاش البال. فقلت غادي نبدا من ابعد نقطه ومن بعد غادي نبقى راجعه. ومزيان ملي درت هكا لان تعطلنا بالليل بزاف وغوزمون كانت البلاصه قريبه. قبل ما تشوفوا الفيديو ديالي وانا كنهضر بغيت نشرح لكم راه اول فلوق عندي ولقيت مشكل وحشمت بزاف باش انني نهضر زنقه ولا قدام الناس دوكو قبلوا عليا. المهم اول بلاصه غادي نبداو بها، نبدا بواحد البلاصه دايره بحال قيصريه. عرفتو هذوك اللي كيكونوا دايرين لهم داك كتجي مثلا الدوله كدير داك المبادره الوطنيه التنميه البشريه داكشي كتجمع كاع دوك اللي كيبيعوا داك الحوايج وداكشي بلاصه وحده بحال الشكل ديال القيصريه، وهي اللي غادي نبداو بها دابا. المهم نشوفوا ساراو شويه وصافي. اي فوالا القيصريه دايره الدخله ديالها بحال هكا. هي القيصريه فيها جوج جهات، كاينه الجهات ديال الحوايج ولا داك الناس اللي غيتقداو عادي، وكاينه الجهه الاخرى ولا الظهر ديالها فيه غير مالي الخضره والديسير الحوت اللحم وداكشي ديال زعما ديال الماكله ماشي هكا طايبه، الماكله ديال الدار. ما بغيتش نصورها قلت ما كاينلاش. المهم ديجا هذه فيها الماكله اللي كتكون طايبه واجده زعما غياكلوها الناس تما سور بلاص ولا غيديوها بورتي. كاينين مالين الحوايج غادي تلقاو الحوايج بكاع الاشكال التقليديه عصريه، حوايج ديال العيالات ولا ديال الرجال، هادشي ديال الكوزينه. غادي تلقاو ناس اللي كيديروا الاتات ولا الديكور ديال الدار، كيف ما غادي تلقاو مثلا الناس اللي كيبيعوا سبابات سنادول لي ساك. المهم داك هاد السوق جامع شامل فيه كل شيء بحال الا قلتو اوليو ما غيبقى كل واحد يحط في واحد البلاصه كيبيع في واحد البلاصه هكا مفرقه ولا شي حاجه. كتجي الدوله كتاسس لهم ولا كتصوب لهم. المهم هادشي على حسب ما قالوا لي وما فهمت. كتصوب لهم بحال هاد السوق كيكون بحال هكا وكيخلصوا عليه واحد الثمن ديال الكرا اللي كيكون عليه.
وصافي. المهم انا حاولت نصور لكم من بزاف ديال الجهات وغاديه وراني حشمانه بزاف، ما كنقدش نهز راسي. الاولى حشمانه من الناس، ثاني حاجه كنخاف يمشي يقول لي شي واحد ممنوع تصور لي شي حاجه، داكشي علاش ما صورت لكمش بزاف وحبست غير هنايا وصافي. المهم اضطريت حتى هنا نهضر لكم في المونتاج، علاش؟ لان ما غتفهموش، وكنت كنهضر بشويه تيرمون كنت حشمانه. شوفوني غير كي كنشوف حاجه مول الطاكسي، حاجه ماما حشمانه من مول الطاكسي، حشمانه من ماما، حشمانه حتى من راسي كيفاش غنهضر بالزنقه. صراحه كانت اكسبيرينس زوينه بزاف وعجباني. مي اون غرو شنو قلت لكم، سي كو خرجنا من ديك القصه ديال اللي كنا فيها درنا فيها هكا شويه، خرجنا من بعد حداها كيكونوا واحد الناس كيبيعوا داكشي ديال البار ولا ديال الحوايج مستعمله، حتى هما دخلنا لهم وما قدرتش نصور لان خفت الناس يمشيو يقولوا لي شي حاجه. وصراحه ما عنديش اكسبيرينس مع التصاور ولا مع الفيديوهات هكا في الزنقه، سو ايفيتيت ليا. قلت حتى نمشي لشي بلاصه اللي نقدر نصور فيها ترونكيل وصافي. هنايا شدينا طاكسي، من بعد الوجهه ديالنا الجايه هي واحد الحانوت ولا واحد السيد كيبيع الحوايج سميتو السقاط، راه معروف حتى هو فاس لان كيدير واحد لي سول دو اوف، لي سول ديال بصح. فاش كتقول السول راه السول ديال بصح، وعنده حوايج زوينين وكيكونوا دي مارك، غير هما بعد ما كتلقاو محيدوا لهم التيكي. مي انا غادي نصور لكم كلكو مارك. الوغ انا نزلت قبل غير باش نوريكم بالضبط زعما المحل البعيد والبلاصه وكل شيء. كنت كنهضر في الطاكسي، صراحه كنت حشمانه حيت اول فلوق عندي هو هذاك اللي هو هذا السقاط. غادي ندخلوا عنده، نحاول نصور، جو سي با واش ممكن ولا لا، مي غنحاول وصافي. المهم فوالا، هنا فاش بديت التصوير والصراحه ما هضر معايا حتى شي واحد، واخا كنت حشمانه ما كنتش كنبغي شي واحد يبان معايا في لا فيديو باش ما نجبدش الصداع لشي واحد. اون طوليكا صراحه دابا ماشي اللون ديالو، فوالا هاد اللون اللي عاد بان عاد دابا هو لونه الحقيقي مغلوق. بالنسبه لي سولدي قلت لكم راه دي بول بحال هكا 40 درهم، وشوفوا لا مارك برومود ب 40 درهم. بصح هنا كنهضروا على السولد. بالنسبه للحوايج ولا لي زارتيكل، انا هنا حاولت نوريكم بزاف ديال الاشكالات، بزاف ديال لي زارتيكل، حاولت ما امكن. صوف كو فاش غادي نبدا نقياس ولا شي حاجه غادي يعمر، وهنا غادي نحبس التصوير وصافي. هذا ما كان. المهم ديجا عندي هذا البول، هذا الكحل، هذا البيض ديالو عجبني ولكن ما لقيتش لاطاي ديالي. نخليكم تشوفوا هكا غير لقطات من الموضوع. نتمنى يكون عجبكم هذا الفلوق، واخا المهم ديباناج وصافي. دعموني بلي كومونتير ديالكم الا كان عجبكم، وخليوا لي دي لايك. صراحه هاد لونسومبل هاد الكومبين هادي عجبتني بزاف مشيت قيستها، ولكن ما عرفت واش ماشي ديال زعما لا مورفولوجي ديالي ولا هي فصلتها في شكل مي ما جاتنيش هي هذيك كيف ما تخيلتها ولا كيف ما بغيتها. هنا وريتكم غير كلكو زارتيكل اللي كنت عزلت باش ندخل نقيسهم. مسكينه ماما كتقول لي انا هز عليك غير
او فوالا هذا واحد من لي زارتيكل اللي قيسته هو اللي قدرت نصوره لكم. الصراحه عجبني بزاف، حمقني. هذا هو اللون ديالو، ماشي داك اللون اللي كان كيبان في الاول. وخديته كان رخيص بزاف بزاف مقارنه مع الكاليتي ديالو وصافي. المهم من بعد ما داز الوقت خرجنا. صراحه عجبني هذا المنظر اللي لقيت في السما، قلت علاش لا نصور لكم. وصافي راه الحانوت يلا خرجت منه. صافي دابا غادي نشرح لكم هذاك لو سونتر اللي كنت كنشير لكم ليه بيدي في الاول، واللي قلت لكم كان هو اقرب واحد ليا. المهم وحيتاش حتى هنا ما غاديش تفهموا وما غاديش تسمعوني زعما مزيان، غادي نشرح لكم. هذاك البرج اللي كان مكتوب فيه البرج، ولا اللي وريته لكم، اللي قلت لكم هي اقرب نقطه ليا فين كنسكن وخليتها هي التاليه. فهذاك هو لو سونتر كوميرسيال ديال فاس اللي كيكون بحال شكل ديال لي مول اللي كيكونوا زعما في كل مدينه. فهذاك هو لو مول ديال فاس. عندنا كاين فيه كارفور لتحت، كاينين فيه هادو لي مارك ديال الحوايج، لا سال دي جو، كاين فيه شنو اخر. المهم لو مول اون غرو وصافي. انا بغيت نمشي له الصراحه حيتاش كنت متشوقه نمشي لمينيسو، سورتو كو من قبل الكونفينمون ما مشيت له، وكيعجبوني بزاف لي زارتيكل اللي كيديروا. من هانيت ندوزو لدي فاكتو السي وايكيكي نشوفوا واش كاين شي حاجه ما تشرا ولا لا. فوالا هنا المنظر ديالو كان احسن كاع، لان الليل كيشعلوا الضواء وكيقادوا داكشي. المهم انا غادي ندخلو. وصراحه اي بلاصه مشيت لها، باش نقول لكم اي بلاصه مشيت لها ضروري كتلقى كيعبروا لك التمبيراتور ديالك، كيعطيوك دير التعقيب. المهم كاع داك البروتوكول اللي خاصو يتبع على قبل الفيروس، فكاين موجود في اي بلاصه مشيتي لها. وصافي هنايا كاين بزاف، كاين جنيف. المهم هذا لو سونتر فيه تقريبا كاع لي مارك من غير زارا بوحدها اللي ما كايناش هنايا. اونفا انا في مينيسو. صراحه راه مينيسو كيجيني بحال الا جالسه في ستور ديال شي ان بالضبط، اوليو ما نكوموندي في شي ان ونتسنى لا كوموند تجيني. بالنسبه لي مينيسو بحال الا كنمشي للستور ديال شي ان وكنعزل داكشي بيدي، سورتو كو حتى لي بري صراحه ريزونابل. زايدين شي حاجه قليله على شي ان سي نورمال، لان راه حاطين ستوك ديالهم ماشي غير في ان سيت ويب وصافي. المهم بديت كنشري داك الساعات، حسيت بواحد الفرحه بزاف حيت كنت فيه، وبزاف ديال لي زارتيكل عجبوني، بزاف ديال لي زارتيكل خديت منهم، وهما اللي غادي تشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي تشوفوا كاع لي زاشا اللي درت في هذا الفلوق هذا، جمعتهم لكم صراحه كانوا بزاف خديت وسورتو او نيفو ديال لي ماسك داكشي ديال لابو، وعاد الكوتي ديال الحوايج وداكشي الاخر. داكشي علاش بغيت نخليهم لكم كامل فيديو وحده.
اخر حاجه كانت سميتو هي هاد لابارتي هادي ديال الميك اب. صراحه خديت منها غير شي حاجه خفيفه ودزت ديريكتومون لا كاس وصافي. هذا ما كان. المهم تقريبا هادي شي 9 الليل دابا. يلا خرجنا مينيت وصراحه تقديت عجبني داكشي اللي فيهم برومو ديال بصح. المهم غنمشي للدار وغادي نوريكم كلشي، غنشرح لكم كلشي وصافي. دابا بغينا غير نهبطوا لتحت نمشيو للكارفور نشوفوا شي حاجه ناكلوها. وبيان سور ميمكنش تكون شي بلاصه فيها الميك اب ما نوقفش فيها. ما شفت وحاولت ندير هكا مقارنه خفيفه، مع العلم انهم هما اغلبيه كيحطوا ميبيلين ولا لوريال، ولكن الاثمنه لا علاقه مع مينيسو، كتجيني انا تقريبا نفس لا كاليتي. المهم سي فري كو نورمالمون كنا داخلين باش ناكلو، مي ماما قالت لك ما تعقدش في هذا الشيء، ناكلو في الدار احسن وقلبناها تقضيه. شك هل زيت يو تبارك الله. شكرا. اي فوالا صافي سالا الفلوق ديالنا. هنايا كنا راجعين بحالنا للدار وصراحه داز نهار زوين بزاف. كنتمنى يكون عجبكم الفلوق، و الى عجبكم قولوا لي في لي كومونتير، قولوا لي بلي راكم مع الفكره ديال لي فلوق هكا. كل مره نكون غاديه شي بلاصه ضروري الا وغادي ندير لكم فلوق بيان سور ماشي اي بلاصه، شي بلاصه اللي انتريسونت واللي نبغي نبارطاجيها معكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش هكا يوصلكم ديما اي حاجه كنحطها جديده، ودعموني بلي لايك ديالكم. لا فيديو اللي غادي تشوفوا فيها كاع لي زاشا اللي درت غادي نصورها دابا، حيت شي ما مشيت حتى تقول حاجه بلاصتها صعيب نولي جبت كلشي، وهكا غادي نحط لكم في لا فيديو الجايه باش ما ننسى حتى حاجه. تهلاو في راسكم وما تنساوش حال المال كتبغيكم بزاف. السلام عليكم.